Bonjour et bienvenue sur une nouvelle vidéo. Donc aujourd'hui, Inch'Allah, on va voir un nouveau algorithme. واحد الكونسيبت جديد. دونك جديد في لا chaîne. راقدين في الالغوريثم. الوغ هضروا سيدي على لانسيرسيون ديال واحد لا بيرسون ولا واحد كلكو سوا واحد القائمة ديال واحد المصفوفة ديال مجموعة ديال لي ستركتور. Donc ce que je peux faire dans cet algorithme là, c'est que j'aurai la possibilité d'insérer une nouvelle personne dans une position entrée par l'utilisateur. L'utilisateur هو اللي كنعطيه la possibilité يختار لي الموقع او التموقع ديال داك اليوزر ديال داك المهم ديال واحد لا بيرسون جديده يدخلها ليا في لا بوزيسيون اللي بغا هو. D'accord. Tout d'abord, la première des choses, c'est qu'on a déjà créé la structure. Il y a plusieurs personnes. معرفين le nom ou le prénom ou l'âge. Alors, bien على بركة الله بسم الله. Donc, غنديرو في الأول التوثيق ولا la création de la structure. On va la définir, on va la créer. Après, on va passer à l'algorithme et je vais vous l'expliquer, Inch'Allah. Alors, struct person. Struct person. Ok. Donc, je vais c'est un share. Mais non. 10 par exemple. Je vais un share. Prénom. Je vais dire ça. عاوتاني واحد لاج سي ان اونتيي بيان سور age لاج سي ان اونتيي داكوغ. دونك سيدي غنسميها باش ما تجيش طويله بزاف باغ تايب ديف. دونك تايب ديف ستراكت بيرسون سميها غير بي ار اس PRSN زوينة PRSN. داكوغ. دونك الشباب غنجيو للمين ديالنا. دونك بديك PRSN اللي درنا غادي نداكلاري واحد بزاف ديال PRSNات. زوينة هاد PRSNات. جو في كونسيديري باش ما تبقاش بروغرام ديالي بزاف. دونك نختار غير 10. بخي جو بوغي شونجي. tout d'abord غنحتاج الانكريمون ديالي اللي غيدوز ليا على دوك بيرسون بيرسون نسميوه اي حيت خدينا لابيتود اننا كنسميوه اي. كتسميتها تا محمد tu as le droit باش نتا تدير الكوداج لا بروغراماسيون كنديروش اجتماعيات. داكوغ. التاريخ والجغرافيا واحترامين الناس ديال التاريخ والجغرافيا باسكو التاريخ والجغرافيا شي حاجه اللي خصها تكون موثقه. واحد لا طاي اوبتيمال ان بيرسون. ابخي نشوفو الا احتاجينا نزيدو شي حاجه نزيدوها. داكوغ. دونك نكونطروليو هادشي ديالنا باش نخدمو مزيان مرتاحين. برينت ديف. دونك اوكي لا ليميت. Donc un scanner on سيدي ان بيرسون قلنا. دونك c'est un entier avec le pourcent donc le code commercial N. دونك هاد N هذا كي داير خصو يكون صغار من واحد او لا N تكون كبر من 10. غير يوصل ليها يحبس. الا كانت دخلتولو شي عدد كبير غيبقى يبوكلي لك في واحد لا بوكل انفيني. دخلتيلو مثلا الان فيها 11 ولا خاصها تكون ستريكتومون حتى 10 ما كايناش فهمتي حيت ما درناش او ايغال حتى 10 ما كايناش. الوغ شنو قلنا سيدي غادي نونغوجيستريو. دونك نعطيو لا بوسيبيليتي لليوزر ديالنا
après personne. إلا بغيتو ديرو ديك القضية باش يتافيشي عندكم داكشي دو مانيير بروفيسيونيل كيفكم ديروها tabulation. Une fois qu'il aura aidé la tabulation, c'est bon, très bien. Donc là, je vais faire la même chose. C'est pas la peine. Alors, for i allant de 0 jusqu'à i inférieur strictement نحاول نزرب شي شويه لقاش هادشي ديجا شفناه غير باش نجيب لكم الكود واجد. printf personne plus 1. D'accord. Donc الشباب نحاول شي شويه نزربو في هادشي هذا باش ندوزو لاكو اللي عندنا به الغرض printf D'accord, نديرو la même chose هنايا اش هذا terminal ديالي سوبرين ولا دونك حتى هنا سيدي j'aurais besoin de prendre ياك stollage c'est 1% T. Yak. Ok. H. Très bien. Donc, essayer un fichier chez le user. Printf. Informations. Your informations, ok, j'aurais pas besoin de scanner, pardon. J'aurais pas besoin de ça. Ni ça. Ni ça. Ok. Mais ça, je l'aurais besoin. Dit, d'accord, là, par arrière. Alors. Donc, غادي نحيد هاد هنايا خصو ينقص ليا السطر ونعاوتاني خصو ينقص ليا السطر خصو ينقص ليا السطر ونحيدو من هنايا سي با لا بين نخليوهم. دونك نقومو بتعديل الأكواد. زوين هاد الأكواد الصون غيكون سيدي 100% S else غيكون سيدي هو شنو هو P de I لو نو ياك تالي غيكون %S تا هو prénom الحمد لله prénom اوكي. دونك الثالث غيكون % دي virgule P de I pour شنو pour H. ok très bien. دونك اسيدي هنايا درنا افيشينا دونك دخلنا لي زانفورماسيون ديال هاد لا بيرسون هادو
افيشيوه للكليون ديالنا. ابخي اش غنديرو هنا؟ غادي نديرو اسيدي لانسيرسيون. نشرح لكم لانسيرسيون شنو هي، غير باش شي شويه نروح. ماشي مشكل الاخوان، واحد الدقيقه الله يجزيكم بخير. اسمحوا لي غير تبرزت شي شويه من الروح هذا. الوغ الاخوان نرجعو نشرح لكم لانسيرسيون مزيان باش تفهموها. الوغ سوبوزون عندي هذا هو الاراي ديالي ياك، اوكي. Bien sûr, ça c'est un tableau, les filles savent dire les utilisateurs, donc les savent dire les utilisateurs. Bien sûr, الإخوان باش نقولو des utilisateurs راه من اليوزر 0 حتى اليوزر ان موازن، اوكي. sachant que هادي كاملة راه هي لا تاي اوبتيمال. دونك ملي تنقول هادي راه هي كاملة هي لا تاي. كتلعب لي الدور ديالاش ديال بس كتلعب لي الدور ديال لا تاي، اوكي. تري بيان. دونك الاخوان ملي كنبغي ندير لانسيرسيون، دونك انا مثلا عندي هاد لا بوزيسيون، هادي لا بوزيسيون زيرو، غادي تكون واحد، هادي جوج، ثلاثة، ربعة، حتى الان، حتى شنو؟ حتى الان بوزيسيون، داكوغ. ساشون كو هذا شكون هو؟ هذا راه اليوزر، يوزر 1. هذا راه هو اليوزر، اسمحوا لي كنكتب غير بلا سوغي. هذا راه 3 الى اخره حتى الان. هذا راه ان يوزر، اوكي. دونك انا مثلا بغيت، و ساشون كو هاد اليوزر 1 بوزيسيون ديالو هي 0، اليوزر 2 بوزيسيون 1 انسي دو سويت حتى اليوزر ان بوزيسيون ديالو راه هي ان موازن مثلا، اوكي. بوغ اي، و بيان سور هذا راه هو لانديس انكريمون اللي هو شنو؟ اللي هو اي. مثلا انا بغيت ندخل واحد اليوزر جديد، اوكي. ندخل واحد اليوزر جديد، جو سي با، مثلا بغيت ندخلو في ندخلو سيدي في هاد لا بوزيسيون داكوغ. دونك بغيت نشد اليوزر جديد ديالي، نيو يوزر، ندخلو سيدي لهاد لا بوزيسيون. شنو غادي ندير؟ اول حاجه خصني نفكر فيها هي لا طاي. دونك هاد لا طاي الاخوان راه غادا تزاد نغيزه، هادي هي اللي غتزاد. دونك باش غنقول ان هاد لا طاي غتزاد، خصني ندير في الدماغ ديالي ان هاد لا طاي غتزاد، اوك. تري بيان. دونك باش انني نشد هاد اليوزر الجديد نحطو في هاد لا بوزيسيون 2، خاصني هاد اليوزر اللي في لا بوزيسيون 2 كي ديجا بريسيدامون داخل هنايا، خصني نجيو نحطوه سيدي هنا، داكوغ. دونك هادي هي لالغو ديالها. و الشوز كي تو طافي نورمال ان هاد اليوزر اللي هنا غيكحاز لهنا، وهذا اللي هنا غيكحاز لهنا، واللي كان هنا غيكحاز لهنا، وهي سي دو سويت حتى تولي ليا هادي خاويه. شنو معناتها خاويه؟ حتى تولي ليا بريت ا ريسيفوار نيو يوزر، اوكي. دونك قلنا اول حاجه خاصني نكبر لاطاي، خاصني نكبر لاطاي، يعني خاصني نوجد، جو دوا ريزيرفي ان اسباس ميموار اي اجوستي، خاصني ندير لاجوستاسيون ديال الراي ديالي ديال الطابلو، اوكي، ديال اليوزرز. ملي تندير لي لاجوستاسيون انا بوانتيت مثلا على الكا بوزيسيون اللي هي مثلا لا بوزيسيون 2. دونك هذا خونا هذا اللي كاين هنايا، بحال قلتي مثلا جيتي، انا نعطيك واحد المثال زوين، بحال جيتي مثلا اسيدي عندك واحد، نتوما تشوفوا معايا مزيان، جالس في واحد لاصال داطونط فيها بزاف ديال الكراسه، بغاو يخلصوا رضا، بغاو يخلصوا اتصالات، جو سي با، ما كندير الاشاره حتى شي شركه غير باش تفهموا معايا. هنا جالس واحد الشخص في هذا الكرسي الاول، الكرسي الثاني جالس فيه شخص اخر، الكرسي الثالث. ولكن الاخوان جا هاد الشخص هذا مثلا بغا يجلس هنايا، قال لهم عافاكم اخوتي انا بغيت نجي نجلس في هاد لا بوزيسيون هادي. دونك الشوز كي تو طافي نورمال، هاد خونا غيكحاز لهنايا، وهذا يكحاز لهنا، وهذا غيكحاز لهنا، وهادي شنو غتولي لي هاد البلاصه هادي غتولي لي خاويه. والشوز كي تو طافي نورمال، هاديك لا بيرسون غادي تكحاز وغتجي
وغادي توكيبي لي هاد البلاصه وغتعمرها وغادي تجلس ليا هنا. وبيان سور الا لاحظتيو معايا راه لاطاي ديال هادشي كاملو مبقاتش غير هنايا، راه كبرات. اوكي كبرات بسبب هاد خونا اللي تزاد. وتخيل معايا انت غادي تزيد ان نيو يوزر. دونك ان نيو يوزر اشاك فوا كو انني كندخل اشاك فوا كو انني كندخل هاد النيو يوزر هذا راه خاصني نزيد ليه لاطاي سولون ديك لا بوزيسيون ديالو. اوكي واشاك فوا بيان سور هادو كيبقاو غاديين وتيكحازو. الوغ باش انني ندير هاد الخدمه ديالي كامله فاش كنبغيو نقراو لي زوتيليزاتور كي سون ديجا انغوجيستري جو لي لي دوبوي 0 جوسكا ان موان 1 على حقاش عارف لاطاي اوبتيمال فين كتسالي. اوكي من 0 حتى ل ان موان 1. ولكن الاخوان الشباب هنا انا ما عرفتش انايا هاد لاطاي فين كتسالي. غتسالي ليا في كا خاصني نبوانتي عليها. دونك خاصني نمشي نقراه من ان موان 1 حتى يوصل ديك البوزيسيون اللي بغيت انا اللي هي هادي. اوكي حتى يوصل ليا لهنا. الوغ خاصني نقراه دا مود ديكرواسون، يعني غادي نخدم بالاي موان اللي كتعبر ليا على الاي ديال لي زانديس. غنباركوريه نيجاتيفمون، نبدا نقراه من اخر كاز حتى يوصل ليا لا بوزيسيون فين بغيت. بحال قلتي كيبقى يقرا. علاش بغينا نقراو من الاخر؟ كنقراو الشباب من الاخر باش كنعطي لا بوسيبيليتي لهاد الولا يكحازو لقدام. راه فيا اللي يقرا مثلا من 0 حتى لكا، ولكن الا قريتي من 0 حتى لكا ما غاديش تكحاز لك لاطاي كامله غتكبر، لقاش انت كتبدا من هنا باش كتانكريمونطي ديك الان اللي كتكون انت ديجا ديتيها باش بان بلس 1 اللي هي لاطاي كتبقى اشاك فوا كتكبر. اسمحوا لي غتبقى لاطاي اشاك فوا غادا وكتكبر. الوغ تنبدا الشباب ديالي كنبدا باش اخر كاز حتى غنديرو الكحل حتى لا بوزيسيون كا اللي اختاريت نسميها مثلا كا حتى هاد لا بوزيسيون هادي تنقرا هادو كاملين. اشاك فوا كنعاد ليه في كا كيجي ليا داك اللي كان في الموضع ديال كا غنحطو هنايا، واللي كان هنا غنحطو هنا، واللي كان هنا غنحطو هنا، واللي كان هنا نحطو هنا، واللي كان هنا فين نحطو في الزمل العشا. غنكون ديجا شنو درت؟ شوفوا معايا هنا شنو كاينه لاطاي اللي كبرات. دونك هذا راه غنحطوه في هاد القنت هذا، وهداك اللي يلاه دخل جديد غيتحط ليا في هاد البوزيشن هذا اللي بغيت انا. اوكي الوغ راه بحال هكا دايره لا بروغراماسيون. ركزوا معايا الشباب، غيبان لكم هادشي غير فنون تشكيل ما عرفتش نشرح عليكم كاع. يبان لكم الالوان بحال تدخل هادشي خربق. لا اخوان راه هكا كتخدم بروغراماسيون، راه الالغوريثم سي لا مانيير دو بونسي. الا ما درتوش هكا راه والله ما فهمتش، والله ما تفهموا داكشي. ما تحفظوش الكود فهموه كيفاش. ما فهمتيش هاي سول، ما فيها باس سول. عطاك الله لسان سول اخويا، اخي المبرمج خويا اللي كتعلم سول. اوكي الوغ دونك الاخوان ملي غادي نكونوا درنا هاد الكود ديال لانسيرسيون عادي يمكن ليا نقول لليوزر ديالي ايوا دخل لي سميتو وكنيتو وكذا واش ندخلو بالبوزيشن. مثلا الا كان هاد الراي سميتو تي او في ولا جو سي با غيدخل ليا بالطابلو ديال الكا دات نيم كا دات كذا كا دات كذا لحقاش البوزيشن ديالو ولات هي الكا. ابخي ملي غنبغي نافيشي الراي ديالي كامل راه باش افيشي مع خوتو اللي شكون هما خوتو ديال الاي ما تافيشيش مع الكا. هو لوجيكمون انت دخلتي يوزر جديد في الراي ديال ايات اللي هما اي ياك كاملو باش تبغي تافيشيه مع خوتو غتافيشيه بالكا بحال جديتي هذا دوبليكيتي عليهم كاملين وما تكونش عابط. خاصك تافيشي انت راك دخلتي هذا انسيريتي. دونك باش غتبغي تقراه هنايا راك غتقراه باش غتقراه بالاي وغتقراه بالاي. دونك غتافيشيه بالاي وغيتانسيرها لك في البوزيشن اللي في البوزيشن الاخوان اللي بوانتيتي عليها ولا اللي بغيتي. نتمنى كون شرحت مزيان هاد الالكو هذا. الفيديو يجي طويل عاوتاني ماشي مشكل. المهم واش فهموا ماشي مشكل الشباب. الوغ دونك قلنا سيدي غنكتبوا ليه اول حاجه غنديكلاريو الاخوان. دونك قلت لكم ديجا
غنديكلاري واحد الانش كاليا البوزيشن اللي غيدخل اليوزر. اكتب ليه مثلا printf entrée position dans اللي بغيتي تدخل لها يهضر ماشي بالدارجه dans lequel vous voulez insérer votre votre nouveau utilisateur, votre nouveau personne. اوكي انا تنقول ليه دخل لي يا سيدي انا موضع بغيتي نحطوه واخا سكانيو داك الموضع ديالنا باش بورسون انش حيت هو انش. الوغ سيدي c'est un entier donc je dois indiquer l'adresse ديال الفاريابل ديالي باش كياخدها ليا بداكشي اللي قرا. الوغ دونك انا سيدي درنا قرينا هاد لا سي با باردون اكسكوزي فوت دو فراب. دونك سيدي ندخل الراي ديالي فور نقرا من اخر دونك فور اي. علاش اي؟ لحقاش غنقرا داكشي الاول ديالي ديال لي بيرسون ياكو. اوكي فور اي الو من لاش غادا ليا من اخر كاز اللي هي ان موان ياك. فور اي الو دو ان موان حتى علاش حتى تولي ليا اي. ماشي مشكل. فور اي الو راه شوفوا شحال الساعه وعاد حكموا عليا راه 3:35. فور اي الو دو ان موان ولكن ماشي مشكل. جوسكا اي inférieur strictement à k ياك. لا نورمالمون خصها تكون سوبيريور باش حنا غنبداو باخر حاجه حتى الاول حاجه حتى الحاجه فين نحبسو سوبيريور ا k اي موان. اوكي تبقى غادي تيرجع باللور تري بيان. واش غادي يدير ليا في هاد الحاله؟ غيجد ليا سيدي بداو بلا شين دو كاركتير يعني اي شين دو كاركتير غيشدها غيحطها ليا اي حاجه غيلقاها في داك البلاصه غيحطها ليا. نسينا واحد الحاجه كبروا لا طاي خصني انيسياليزيها اللي هي ان بلاس يعني هنايا ديجا راني قلت لي انيسياليزيتو بواحد لا طاي واحد الفاريابل زايده يعني ما غاديش نبدا الان ديالي بزيرو ما نبداش بواحد ولكن غنبدا بشي حاجه اللي ديجا داخله. علاش ديجا داخله؟ يعني داكشي اللي كان ديجا في لا طاي اللي هو ان اللي هي لا طاي اوبتيمال اللي دخل اليوزر عندي هنايا نزيد عليها واحد. هاد الواحد هذا ديالاش هاد ان نشرح ان هي شنو هي ان كي غوسوا ان بلس ان. اوكي هاد الان راه ديبون دو سو كو vous avez entré ici. Supposons vous avez entré ici 10. هاد le 1 revient aux nouveaux utilisateurs. راه هو هاد لو نوفو utilisateur. دونك هنا تقول لا ميموار وريزيرفي ليا واحد البلاصه زايده ديال هذاك اللي غادي ندفعوه هنايا هو هذاك الان. اوكي ما راه داك اليوزر جديد راه غادي يدخل البلاصه فين انديكينا ليه فين بوانتيناها اللي هي هكا. واش كاينه شي حاجه الاخوه اكثر من هذا الشرح غاقولوا لي ماشي مشكل. دونك اش غنديروا السيدي نبداو شنو نبداو بلا شين كاركتير هما الاولى بالاس تي ار كابي قلنا اس تي ار اكسكوزي موا دونك اس تي ار كابي غنشدو اسيدي داكشي اللي كاين قبل غنحطوه في اللي وراه. دونك اللي وراه شنو هو البي دو هو ديال الاي دون مانيير او دون اوتر سي دو دات بيان سور غتادريساو لهنايا. دونك غتغوسوا ليا بي سي با سا بي ديال اي موازا داكوغ دات نو دات لون. اوكي تري بيان. دونك اس تي ار عاوتاني كابي اس تي ار كابي ديالاش سي اتش ار اس تي ار كابي ديال بي ديال اي. دونك دات برينوم غنحط فيها سيدي غنحط فيها بي ديال اي موازا دات برينوم تاعي. فهمتوا الخدمه كي دايره؟ دونك سوا كتخدم ليا بالاي مع الاي موازا
سوا غتخدم ليا بالاي مع الاي بلس ان. الا كانت اي مع اي بلس ان غتحط ليا الاي، غتحط ليا سيدي في بلاصه اي غتحط ليا تخيل غتحط ليا اي بلس ان هنايا، وغتحط ليا ديال اي، يعني اي بلس ان هي اللي غتحط فيها ديال الاي، سينو ديال الاي كتحط فيها الاي موازن. شنو الخدمه كيدايره بحال ابخي. عندي اونتي اللي هو لاج شي حاجه اللي ساهله غنخدموها ديريكت بلا هاد الاس تي ار كابي اللي هي الشين، اللي هي بي دات اي ديال ايج، غنحط فيها بي ديال اي موازن. واش كتسمعوني مزيان؟ اوك داك اللي يجي الصوت راه ماشي مشكل. تري بيان داكشي مسجل مزيان. دونك دات ايج اوكي تري بيان. دونك بحال هكا كتكون لانسيرسيون ديالنا. دونك انا راه باقي ما قلتش لليوزر. دونك انا شنو درت؟ غير ريزيرفيت في لا ميموار فين غادي نحط فين غنحط هاد لي زانفورماسيون ديالو. هنا الشباب غادي ندخل لي زانفورماسيون. دونك برينت اف دابا فين درت ليه ريزيرفيت ليه خويت ليه البلاصه فين غنحطو، انا نقول له عطيني داكشي اللي غنحط. دونك برينت كنت نكتب برينت اف تخيلوا معايا كنت نكتب بحال هكا، كنت ندير بحال هكا. اي ماشي مشكل. دونك اونتري لو نو، اونتري les informations de votre nouveau user. Très bien. Donc سيدي غنجي غنكتب له ثاني برينتيف الحاجة الأولى غتكون عندي طبيعية اللي هي طابولاسيون. بوركوا با باش داكشي يجي بحال اللي قلنا لون ياك. دونك لون سيدي نقص لي سطر اون سول فوا و برينت و غيسكاني. دونك غيسكاني باش سكان فردو ما يلبال هاد القضيه اللي كتبت انا دابا. راه درت لكم الالغو بلس الكود، ماشي غير الكود بوحدو، راه الالغو بوحدو بحال اللي كنت كندير قبل كيجيو فيديوهات دايرين. دونك سيدي pourcent s string virgule bien sûr هنايا سيدي غنحتاجو بي ديال لا نوفيل كاز البوزيسيون اللي درنا دات لون. دونك علاش درنا هكا؟ لحقاش هي لا نوفيل بوزيسيون اللي غنرجعو ليها، هي لا نوفيل بوزيسيون اللي ولات عندي هنايا. اوكي راه هي هادي، هادي هي الكا قطعناها حنا كا ماشي مشكل. الو دونك اسيدي اونكلو. دونك نجي دابا هنا هكا نختارو ليها عاوتاني البرينو. دونك برينو سمحولي راه نروح برزت شي شويه ماشي مشكل. دونك سيدي عاوتاني هنا غنجي نختارو ليه الايج. دونك اج لاج تما يلبان لاج راه سي طالونتي متخليوش اس سينو تخلعو في الكومبيلاسيون يدخلو لكم يبانو لكم شي اكواد رهيبه ما غاديش تبقاو تحملو البروغراماسيون. داكوغ ردو البال حتى لهادي راه ما كايناش. تري بيان سمحولي نروح قتل. دونك كيف ما كتشوفوا دابا دوموندينا هادشي ليوتيليزاتور ديالنا. دابا ما يبقى لينا غير افيشيو طابلو بداكشي الجديد اللي تانسيرا كامل. داكوغ نورمالمون انا حطيت شي تركيلي لحقاش الكومبيلاتور نيو exécuter les instructions par instruction dans le mode séquentiel. donc غيعاود ليا هادي واخا معاوده غيخدمها ليا
بالميزاجور جديدة. دونك نيو سيرش انفورميشن نديرو بحال هكا نشوفو واش يخدم لنا هادشي ولا لا. نخدم شاي نعاودو معاه نشوفو داكشي كي داير. المهم نتمنى يكون خدم فيه اللي عاودي يحماق معاه عاوتاني. يلا يلا سيدي يلا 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 متخليناش بالكومبيلاسيون بشي كود. او ان ماشي مشكل ماشي مشكل. اوكي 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 يس yes scanf. J'ai oublié de mentionner ici le hard commercial parce que ça c'est un entier. Oui, après voilà. Aussi là donc printf, c'est pas autorisé de mettre ça ici, donc ça a été copié-collé, donc on doit juste faire attention. Erreur de frappe, c'est pas une erreur logique de code, ça pourra être résolu. L'erreur de code, ça pourra être résolu si vous êtes attentif. Alors donc ça charge un peu. Tiens, ماشي مشكل. كتشوفوا معايا سكانيف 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 لا هي 14 جو بونس 14 سي با 14 44 لا لي 44 وي فوالا. دونك الشباب وي وي ستوب ستوب سكانيف تاك تاك ça charge. No error compilation ان شاء الله. وي اش طرا هاد المشكلة شاتشي بلاتي نعاودو نكوبيلي lost connection to server واخا بس جا الناس مسكين. الوغ سمحوا لينا شويه الكونيكسيون ثقيله. ماشي مشكل سيدي ماشي مشكل. دونك الاخوان نديرو واحد البوز على ما يتكومبيلا هادشي بخير رجع ليكم. نتوما الاخوان راه باقي شويه الكونيكسيون كانت ثقيله نعاودو نديرو ران. الوغ دونك سا شارج ان بو. دونك ثقوا بيا راه البروغرام راه خدام مزيان. لا نقول شرحت لكم راه خدام مزيان. دونك بغينا غير نكومبيلي و نتيستي وماشي مشكل ولا بحال خلاص ماشي دوني لو نومبر ديال لي بيرسون. اليغ مثلا نخدمو ب جو سي با 4 ديال لي بيرسون داكوغ. نقولولو مثلا كو اون اي اون تران دو سادريسي 4 بيرسون جو سي با بلاتي. هانتوما الاخوان كيف ما كتشوفوا معايا دونك لو كود ديالي اللي كتبت راه خدام مزيان داكوغ. دونك هانتوما لاحظتوا معايا دونك البوزيشنز ديالي هما هادوك مكاين حتى شي غلط حتى شي حاجه. دونك فقط هاد لي بورسون دي حتى دوك لي اونتي سلاش اللي كنت درت هما اللي كانوا خسروا ليا لافيشاج. نسيو واحد لو بورسون هنايا كدير بلاصه بورسون اس انسي كو في لو سكان هنايا كتلس هاد لو اد كوميرسيال. دونك هنا نحتاج اسيدي لا ليميت فيها غير غادي يزقلنا ياك. اوكي دونك نحتاج مثلا ندخل 6 ديال بيرسون. السميه الاولى غتكون عندي شرف
باراغراف سحيلي داكوغ تشريع جاري الياس عامري 29. دونك الا رحتي ولا شتيو معايا دخلت السميه والكنيه ديالك تلقز ليا الكنيه. اوكي دخلت السميه والكنيه نقز ليا السميه. بحال قلت انا دخلت دوش هاد الكاركتر نقز لي حتى لاج ماشي مشكل. دونك هاد لا بيرسون الثالثه ندخل له سميه بوحدها اللي مثلا سعيد عصيبي برينو ديالو مثلا المهم راه قلبت 26 مثلا. دونك لولو مثلا اللي هو مثلا ما لي أحمد أحمد هو مثلا 13 ياك. بيرسون الخامسة نختارو مثلا درويش زوين هاد درويش عندو مثلا سيدي عندو 16 عام. بيرسون السادسة شكون هي؟ إبراهيمي بوشرا. لاج ديالها سيدي يديرو عندها 100 عام. Alors, donc là, je vous dis entrer la position dans laquelle vous voulez insérer votre nouveau personne. Donc, c'est dire à ta position, voilà, entrer la position الرابعة. سيدي دخلو الكلية ديالو اللي هي نسميو مثلا ريم. اوكي ريم جديدة ريم هذا مثلا عندها 20. شوف دخلها ولا مدخلهاش. نقراو واخا حنا اختارينا له مثلا لا بوزيسيون 4 راه كيدخلها في هادي. لقاش حنا باركوغينا الطابلو ديالنا بلاش باركوغيناه من شنو باركوغيناه بالزيرو. شوفوا الاخوان الا باركوغيناه من الواحد واش غادي يدخلها في ديك البوزيشن اللي بغينا حنايا. المهم حنا واخا كنعطيو البوزيسيون مثلا 4 راه تيحطها ليك في لاكاز اللي وراها. مي فرانشمون خصها يحطها لينا في الاخر بلاتي. حطها لينا بوزيسيون 4 حطها لينا فاش في الخامسة. داكوغ ولكن ماشي مشكل. دونك البروغرام راه خدام مزيان. نجربو الى درنا مثلا نديرو لي تيست نخدمنا في واحد مثلا في لافيشاج. شنو يعطينا سيدي نختارو مثلا 5 ديال ستوب نكتبو رابورت كو غير باش نتيستو. دونك هذا السمية جبرو انفورميشنز. اوكي دابا ندخلو السمية مثلا البوزيسيون اللي بغينا ندخلو لها مثلا هي البوزيسيون 4 ياك. دونك حليمة لا بغيت شحال منها. الوغ شي مدخلها لينا سيدي لا بوزيسيون 5. دونك المهم البروغرام الاخوان راه صحيح خدام مزيان. غير سي جوست كيسيون دو بوزيسيونمون راه فهمتي راه خدام. دونك الا عندكم شي اقتراحات اخرى دونك متنساوش تصيفطوا لينا ميساج في الكومونتير تخليو جيم ابوني بارطاجيو هادشي هذا وتهلاو ليا في ريوسكم فيديو